نهاية الستينات كنت طالب برابع ثانوي. كان ويانا طالب اسمه وحيد. وحيد يداوم بالاسبوع يوم واحد، يجي بس يداوم لغة عربية. يجي يسألنا اليوم ايش عندكم؟ نقول له أدب، يداوم، يروح يجي ورا أسبوع، 10 أيام، وهكذا. نهاية السنة طلعت النتائج، احنا واقفين بباب المدرسة، ياهو اللي يطلع يقول ناجح نقول له تهانينا تهانينا، يقول اكمال نقول له دور ثاني ان شاء الله. طلع وحيد بيد البطاقة يصيح ناجح، ما حد قال له تهانينا، لان ما مداوم السنة كلها، شلون ناجح؟ قال ناجح بس باللغة العربية، ناجح بدرس واحد بس باللغة العربية. عمي، تعقيبا على كل الذين تكلموا قبلي، دولتك ناجحة بس بالبوك، انتوا ناجحين بس بالبوك، عدا البوك ماكو نجاح، رسوب في رسوب في رسوب. وشكرا. شكرا جزيلا، سلام.